تركتها والعين باكية على ما جرى فيها. هل كنت قاسي عليها أم الكدر حقق أمانيها؟ وتخيلت أني أفعل ما هو راحة ليها، وجلست وحدي وآذاني صاغية لأم كلثوم أتمعن في أغانيها. وغروب الشمس أتى أظلم الدنيا وما فيها. وأغلقت داري علي والسكون ماليها. تركتها قبل غروب الشمس والحزن ماليها. وتمنيت في حلمي أن تأتي وأراها، وحل التعب على جسدي وعلى عين أعماها. ولكن داري لا يوجد فيها شيء يضويها. وفتحت شرفتي كي يدخل نور القمر فيها. ولكن القمر لا يظهر في ليلة والحزن ماليها. ولكن القمر لا يظهر في ليلة والقهر ماليها. فقلت في نفسي حينما تأتي نور وجهها يضويها. ولم تأتي والليلة اقترب الفجر ينهيها. وطلوع الفجر أتى على ليلي وشروق الشمس أنهاها. وقمت من نومي وعاد النظر إلى عيني دون رؤياها. لقاء ساعة عشاء كان هو عنوان هذه القصيدة التي كتبها سامح المصري، والتي قدمها إليكم بالإلقاء سامح المصري. أتمنى أن أكون قد وفقت في كتابة هذه الكلمات، كما أتمنى أن أكون قد وفقت أيضا في إلقاء هذه القصيدة. ولكم مني جزيل الشكر والاحترام، مع كامل تحياتي سامح المصري.